سلامات والله يسعد أوقاتكم بكل خير يا رب. إن شاء الله تكونوا أنتوا وأحبابكم دايما بخير. اليوم رحلتنا على المطبخ الروسي ورح نعمل مع بعض بيف ستروغانوف على طريقتي. خليكم معي لنشوف الطريقة خطوة بخطوة. وهالأكلة رغم إنه اسمها شوي معقد بس هي كتير بسيطة وسهلة وما بتاكل وقت كتير بالطبخ، وحتى بتعملوها بمقلاية واحدة أو طنجرة واحدة. كتير سهلة وبسيطة ورح نعملها اليوم بأبسط طريقة كمان. بالبداية خلوني رحب بكل المشتركين الجداد على القناة، بتشكركن كتير من قلبي وبتشكر دعمكن وبتشكر كل مين عم يدعمني ويوقف جنبي، وخصوصا بالفيديو الأخير اللي موجود على القناة، فيديو الكبة المشمشية. يعني بصراحة بيعجز لساني عن التعبير كيف بدي أتشكركن. شفت منكم كمية حب ولطف واحترام بالتعليقات، بصراحة يعني خجلتوني. شكرا كتير لكم، شكرا كتير للطفكم وكلامكم الطيب، والله يحفظكم يا رب ويخلي لي إياكم، وهيك إن شاء الله نضل على طول مع بعض وضل مستمرة معكم بالقناة، مع أنكم حبيتوني وحبيتوا وصفاتي وحبيتوا طريقتي بالطبخ، فإن شاء الله بضل مستمرة معكم وبنكبر سوا، وتضلوا تدعموني وتشجعوني وأنا ضل مستمرة عم أقدم لكم وصفات شهية. وهلأ خلونا نرجع لوصفتنا. مثل ما شفتوا أنا فرمت بصلة كبيرة مكعبات ناعمة، وفرمت كمان 3 أسنان توم فرم ناعم. وبالنسبة للحمة هون عندي قطع ستيك. طبعا لازم يكون عندكم لحام شاطر وموثوق يعطيكم القطعة الستيك الصح والطرية. هون قطع الستيك أنا عندي رح قطعها أصابع بالطول، أصابع طولية بهذا الشكل، يعني ما تكون كتير سميكة ولا كتير رفيعة كمان، هيك بهذا الشكل مناسب جدا وبتستوي معكم وبتصير غير شكل. خلوني بس ذكركم إذا وصلتوا معي لهون لا تنسوا اللايك على الفيديو، وإذا لسه ما اشتركتوا بالقناة لا تنسوا الاشتراك وتفعلوا زر الجرس ليوصلكم كل شي جديد مني. بالنسبة للكمية على حسب عدد الأشخاص، أنا هون عندي 700 جرام من الستيك، قطعتهم كلهم بهذا الشكل وهلأ رح نقليهم. وهلأ بالمقلاية حطيت عندي زبدة وزيت، وبس تحمى شوي رح نزل عليها الستيك بهاي الطريقة قطعة قطعة، رح فرفدهم لحتى ياخدوا لون بسرعة وما يشدوا معنا ويقسوا، فلازم يكونوا هيك اعملوها معلش على كميات ودفعات صغيرة. المهم انه تاخدوا نتيجة مرتبة، يعني ياخدوا لون ويستووا تقريبا بس بدون ما يطلعوا العصارة اللي فيهم ويشدوا ويقسوا معكم وبطلوا يستووا. وهن ما بياخدوا كتير وقت، يعني بالنسبة لكل وجبة تقريبا بتاخد 2 ل3 دقايق، وأنا عندي تقريبا أخدوا على 3 دفعات أو 4 دفعات، ما بذكر بالضبط بس تقريبا كانوا يعني 4 دفعات، وما طولوا كتير، دغري تقلاي على السريع بياخدوا لون بيحمروا، بنشيلهم وبنحط يلي بعدهم. وهون تذكرت اني بدي احط معهم قطعة روزماري لانه بيعطيها نكهة كتير طيبة للحمة، فاذا متوفر لا تستغنوا عنه. واذا لاحظتوا انا لسه لا ملحت ولا بهرت باللحمة، بس لما قلبتها على الوش التاني اخدت اول وش، قلبتها على الوش التاني رشيت لها رشة فلفل، وبس تستوي بنشيلها على جنب وبننزل الوجبة التانية. وهيك والله بعد ما خلصت اول وجبة شلتها وحطيت الوجبة اللي بعدها. شايفين هذا الحرق اللي صار من نتيجة الزبدة واللحمة؟ هذا بدنا اياه لانه النكهة كلها فيه، فلا تغيروا المقلاية ولا تغيروا الزيت ولا اي شي، خليكن عم تعملوا بنفس المقلاية. وهلأ يا حلوين اكتبوا لي بالتعليقات انتم من وين ومن وين عم تتابعوني، لانه عن جد حابة اتعرف عليكم اكتر واكتر، خصوصا بعد كمية الحب واللطف والاحترام اللي شفتها على الفيديو الأخير. عن جد هيك صار عندي فضول إني أتعرف عليكم أكتر وأكتر، فاكتبوا لي أنتم من وين ومن وين عم تتابعوني، وإذا عندكم أي ملاحظات يا ريت تكتبوا لي إياها بالتعليقات وأنا رح أقراها
وأكيد رح اسمع نصايحكم ورح حسن إذا في شي لازم حسنه أو شي لازم عدل فيه بالفيديوهات. أكيد رح أقرأ تعليقاتكم كلها ورح أتقبل النقد البناء بكل صدر رحب. وهيك بعد ما خلصت كل كمية اللحمة شلتها على جنب، وهلأ بدي أقلي البصلة بنفس المقلاية وبنفس الزيتات والزبدة. بدي أقلي البصلة لحتى تدبل وتاخد لون وتستوي معنا. وهيك بعد ما صارت عندي البصلة جاهزة رح نزل عليها الثوم كمان اللي فرمته وجهزته وقليهم شوي مع بعض. هلأ هون في مقطع محذوف ما بعرف ليه، لأنه أنا ضفت شوية زبدة كمان، ضفت مكعب زبدة لأنه حسيتها شوي قليلة، فضفت مكعب زبدة. وهلأ بدي نزل عليه هون الفطر. الفطر فيكن تستخدموه فريش وفيكن تستخدموه معلب، أنا مو متوفر عندي غير المعلب، فغسلته شوي وصفيته وهلأ نزلته على البصلة لحتى أقليه معاه وياخد كمان من نكهتها. وهيك والله بنقليهم شوي مع بعض. وهلأ بنزل عليهم رشة فلفل ورشة صغيرة كمان ملح. وهون عندي مثل ما لكم شايفين هون في مرقة لحمة أنا مفرزتها، فطلعتها من الفريزر ودوبتها شوي وبدي استخدم المرقة تبعها. هلأ إذا مو متوفر عندكم مرقة اللحمة فيكم تستخدموا مكعبات مرق اللحم، بس مرق اللحم اللي بتعملوه بالبيت مرقة سلق اللحمة صدقوني أطيب بكتير، فالأفضل لما تسلقوا لحمة احتفظوا فيها وبتستخدموها لهي الأكلات. وهيك هلأ نزلت عليهم مرقة اللحمة ورح خليهم يغلوا شوي مع بعضهم يطلعوا هيك النكهات اللي فيهم كلهم. هلأ هون كانوا غليانين كتير منيح مع بعضهم، بس أنا اضطريت إني طفي الغاز وروح شوف ابني ورجعت هلأ كفي وبعد ما غلوا كتير منيح رجعت شغلت الغاز. وهلأ نزلت عليهم 500 جرام كريمة طبخ، وإضافة من عندي كمان رشة جوزة الطيب كمان تعطيها نكهة كتير طيبة. انتو شفتوا اني لهلأ ما ضفت ملح ابدا، لاني عرفانة بدي استخدم مرقة اللحمة الموجودة عندي واللي هي اساسا مملحة، لهيك ما ضفت ابدا ملح. هلأ في ناس كتير قبل ما تضيف المرقة وتضيف الكريمة بتحط معلقة طحين للبصلة والفطر وبعدين بتضيف عليهم المرقة والكريمة، بس أنا ما بحب ضيف. وبما أنه عندي لا الكريمة كتير طيبة وأنا بعرف شلون هي، هلأ على الغدي رح تسمك وتوصلني للقوام المطلوب. بس انتو إذا حابين طبعا بس تخلصوا من تقلاية البصلة والفطر ضيفوا عليهم معلقة طحين حمصوها منيح وبعدين نزلوا عليها المرقة. وجنب هاي الأكلة في ناس بتعمل معكرونة، في ناس بتعمل رز أبيض. أنا بحب أعمل رز أبيض، وللرز الأبيض بحب قلي شوية بهارات بالزيت، يعني هيل قرفة لومي ورق غار. الهيل ما كان متوفر عندي حب لهيك حطيت هيل ناعم، وضفت عليهم الرز المغسول كتير منيح والمنقوع وقليته كمان شوي معهم ملحته، وبس قلبه هيك شوي ويتقلى بنزل عليهم المي المغلية. وهاي طريقتي بالرز الأبيض. هلأ أنا عندي زوجي بحب الهيل كتير بالرز الأبيض لهيك بكترله. ومشاركة معكم يمكن من قبل الرز الأبيض مع وصفة الباتر تشيكن، يمكن فيكم ترجعوا بالقناة وتشوفوها. وعلى فكرة طريقتي كتير طيبة ومميزة، فإذا لسه ما شفتوها
ارجعوا شوفوها وعملوها على طريقتي رح تعجبكم، بوعدكم إنه رح تعجبكم. وهلأ متل ما شفتوا ضفت عليهم المي المغلية بس يغلوا كتير كتير منيح، وقبل ما تنشف ميتهم على الأخير بدي غطي عليهم كتير منيح، أول شي ورق القصدير، وبعدين سكر الغطا لحتى يحبس كتير حرارة، يحبس الحرارة منيح، مو كتير حرارة، يحبس الحرارة منيح. ما رح عيد، يلا خليها متل ما هي. وهيك والله بين ما يتهدى الرز هلأ أكلتي لساتها عم تغلي وتبقبق. وتتعقد، ويا عيني على الطعمة ويا عيني على الروايح ويا عيني على النكهات، الله شو بياخد العقل. على فكرة أنا هلأ دقت الملح وحسيتها شوي ناقصة ملح فضفتلها كمان رشة ملح، وانتو فيكن تدوقوا وتملحوا على ذوقكن. شايفين هلأ بعد ما غلت كتير منيح والسمك عندي القوام وأخدت هاللون اللي بيجنن وأخدت من النكهات اللي بتاخد العقل. هلأ عندي نص كوب من الساور كريم ضروري، على فكرة لا تستغنوا عنه لأنه بيعطيه نكهة كتير طيبة. مثل ما شايفين هيك ضفت عليه من الخليط السخن أول شي، بنحركه كتير كتير منيح وبعدين بنضيفه على الأكلة، لا تضيفوه دغري بتحسوا إنه هيك القوام فرط أو بطل متماسك أو بطل هيك ما بعرف يعني. المهم هاي الخطوة لا تستغنوا عنها، ضيفوا عليها من الخليط السخن، حركوها كتير منيح وبعدين ضيفوها على الأكلة. سبحان الله كيف الإنسان أحيانا بيخونه لسانه، بيخونه التعبير، ما عاد يعرف يلاقي الكلمة اللي هي بده إياها. المهم إنكم فهمتوا علي صح؟ المهم أنا هون طفيت الغاز تحتها للأكلة لأنه هي عندي صارت جاهزة، وضفت عليها هلأ الساور كريم وصارت جاهزة للتقديم. وهيك والله هلأ بنعملها تقليبة وبتكون عنا أطيب وصفة بيف ستروغانوف صارت جاهزة، وألف صحة وهنا على قلبنا وقلبكم يا رب، وإذا جربتوها اكتبوا لي رأيكم بالتعليقات. وهيك صارت وصفتنا لليوم جاهزة، وهلأ بنشوف شو صار برزاتنا. ويا سلام شوفوا لي على هالمنظر، ما شاء الله تبارك الرحمن، كل حبة واختها. هلأ بنشيل البهارات الصحيحة على جنب وبنحرك الرزات اللي بياخدوا العقل وبنسكب وبنقدم وصفتنا لليوم. بتمنى تكون نالت إعجابكم، ومثل ما قلت لكم لا تنسوا اللايك والاشتراك بالقناة، وشكرا كتير لدعمكم ومحبتكم وكلامكم اللطيف مرة تانية. شكرا كتير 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 من قلبي، عن جد عم تساعدوني بكمية اللطف والمحبة اللي عندكم، شكرا كتير كتير. وهلأ صار وقت ندوق، يا عيني على الطعمة، شي بياخد العقل، شي بياخد العقل. عن جد جربوها بهالطريقة واكتبوا لي رأيكم، وألف صحة وهنا على قلبكم. وهلأ حابة أتشكر كل مين وصل معي لهون، وشكرا كتير على دعمكم. كانت معكم نور، سلام.